اليوم خرجت spécialement باش نجي عند طبيب تاع العينين، l'ophtalmologue. شحال نحوس. السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله كاع راكم بخير وصحة جيدة. اليوم راهي شميسه ما شاء الله، وسيمانه ما حطيت حتى فيديو، كنت مريضه. وشكرا شكرا اختي فاطمة، شحال من خطره وهي تسقسي عليا، ربي يخليك ليا يا ربي، ان شاء الله نخليكم كاع جماعين. هذه كاع الطريق اللي تمشيتها فن، وهذه كاع بغيت نبدا الفيديو منا، هذه كاع ضربتها نهار النو عليها مرضت، وسيمانه ما حطيت ولا فيديو. هوت كاع لتحت غلط في l'arrêt، ومن زهري كانوا يهودوا غير les trams، كانوا يهودوا، ما كاش اللي كان يطلع باش نعاود نطلع في واحد اخر ونكمل الطريق. وحاجه اللي مرضتني، وصلت للدار c'est vrai بدلت، mais رحت نقرا وقعدت في courant d'air، هذيك هي اللي مرضتني. الجامعة تاع ليستو. هادي كاع تمشيتها من بداية الفيديو، راني عاد ما وصلت وين نزلت. Courage. منا كاين مركز استشفائي جديد تاع مرضى السرطان، الله يعافينا ويعافيكم، الله يشافيهم ان شاء الله يا ربي. جديد فيه كاع الاجهزة الطبية المتقدمة كاع. هنايا نزلت اختكم، هنا غلطت. اليوم خرجت spécialement باش نجي عند l'ophtalmologue طبيب العينين. هذا وين لقيته، طحت في الدرج. هذا لا، هذا تاع يحلوا على الزوج، دوك نعاود نولي عندهم. هادو من الزمام تاع بكري. انا عاود طلعت جيت لل cabinet، وديك الطيحه خلصت، غير كنت مريضه سيمانه تاع la grippe، وزدت طحت في الدوج، نضريت من ال genou، طحت على ركبيه. راه عنده وحده، دوك نعاود ندخل ان شاء الله. عندي problème في كي نشوف في القرب. Merci. عطاني ندير des reposants، نزيد les radios، ونزيد ندير راديو في clinique واحدة اخرى. ربي يرزق الشفاء للجميع ان شاء الله يا ربي. دير لي الدواء في العينين ماشي نشوفني، خايفة غير نعاود نزيد نطيح. راني دفعت l'ordonnance تاعي باش ندير نواظر، راني خيرت انا والزوج تاعي monture شابه. والدواء هذاك اللي داروا لي في عينيا دوخني تاع راسي، راه دارني. درت هنا عند واحد l'opticien، راها غير هنايا في هاد l'allée هنايا تاع ليستو، وزاد لي la radio. عاود غادي نزيد ندير راديو واحدة اخرى في بلاصة واحدة اخرى، وان شاء الله ربي يجيب الخير. هاي شميسه، بغيت نتقاسم معاكم شنو درت اليوم، surtout كي غبت. كملنا مع الصوالح تاع الطبيب، رايحين دوار بوجمعه. دوار بوجمعه هذا فيه الخضرة، فيه اللحم. راح نصرفو شوية. كاين les restaurants تاع الشوا هنا تاني بزاف. هي من تبدا تاع اللحم وتاع الخضرة. باغي نشري غير الخضرة. انا كملنا. لا كنا احنا شوية حمام. كملنا مع دوار بوجمعه غير في الدخلة وعاود درنا demi-tour، شرينا شوية تاع الخضرة وفاكهة. دوك انا رايحين ميلينيوم. الاخت اللي قلتي لي صوري لي قنبيط راني ما نسيتكش، بصح انا كاع من الجهة الاخرى. ان شاء الله في الفيديو الجاي يا ربي. هذا ال bleu blanc جديد، ها هو هذا، حتى ان شاء الله ندير لكم عليه فيديو مخصص غير ليه تاع مارافال. راح لهنايا طريق تاع بيرلجيا عند السطاد. حلو magasin تاعهم الزاوج كبير ما شاء الله، في بزاف تاع les promotions. عند السطاد كاع باغي يكملوه صاي. تجيب دراهمك عاد نفوتو نحوس على ديمين غادي نخمم عليها والرئيس انا باش نديها الماء هذا موضة ايطاليا جديد. او هذا راه يقول غير هذا اللي دار لها افتتاح مصطفى بلا حدود ديك النهار هنايا في ميلينيوم. هذا خضراوي لا بلع تاع تربيعه par contre راه بلع. بصح هذا كبير الله يبارك، مش كيما الاخرين. هذا كبير فيه شحال من étage هذا. حلو يبلع. واه هذا اللي دار له مصطفى بلا حدود السبت اللي فات. تاع كسرتوني كبير يبلع. احمد وين راهي الاخر تاعك؟ ولدي خصه les gants تاع الكيك بوكسينغ، عنده وحدين وقال لك لا نزيد نشري واحد اخرين. هذا ورا ما عرفتش يقولها راه ليه ولا قدام. تعرف واش معناتها القدام؟ بيلباو؟ لا ماشي بيلباو. ورا عند بالو. عند البالو الصفرين هذوك. عند بالو الصفرين. عندها زوج شومبرات. ايوا الله يسلمك. زوج شومبرات وين راهي؟ كرسي. ايوا هما les shorts. شوفوا ولدي راه يخير في les gants اش لقيت. كان الموضة الاخرى يا عمري يا عمري. عمر oui oui بسم الله ما شاء الله. هضر معاك لا صحيح خيرت؟ واه تفضل. هنا نكمل الفيديو تاعي، نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه. وعلى جال ديك الطيحه نستاهل 1000 like. Les likes هذا اليوم غادي نقول لكم ديروا لي les likes بزاف. كملنا نهارنا، تقاسمت معكم كاع واش درنا اليوم. كملتها بالهادي جلده تاع la cocotte. نخليكم بخير وعلى خير، وزوار جدد تشتركوا معنا في القناة. عليكم.